السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله دوك نهضر لكم على الجامع تاع لاكادير. حبيت نكمل معكم ليستوار تاع اليهود تاع تلمسان اللي بديناها لا سيمين دانيير. بصح معليش باسكو علاش راني نهضر لكم على الجامع تاع لاكادير، باسكو دابخي سيغتان ولا دابخي كالكو داتاسيون on pense que le mois de juin c'est le mois de la fondation تاع الجامع. et surtout parce que كاين حال ايفينمون كان شاك اني كان يعملوا الحاج باغلي الله يرحمه مسكين اللي مات دانييرمون. كان يمشي للجامع لاكادير كان يذكر بالتاريخ تاع هذاك الجامع ويذكر بالتاريخ تاع هذيك المنطقه تاع لاكادير اللي كانت قبل مثل تلمسان كما اليوم دوك نفهمها لكم ان شاء الله. قبل ما ندخلكم في لو سوجي نعطيكم ان بيتي بروفيرب، مثل بكري كانوا يهضروه، كانوا دوك تفهموا علاش هضرتو هذا. يقول لك بكري شحال من عمايم فوق روس البهايم، شحال من عمايم فوق روس البهايم، c'est-à-dire combien de turbans sont sur les têtes des ânes. les turbans بكري كما قلت لكم تلمسان كان اسمها مدينة العمائم ولا العمايم، باسكو كي يكون عندك ان سافوار كي تكون عالم tu avais le droit ولا tu pouvais تعمل هذاك لو توربو العمامة. دونك العمامة سيتي ان سامبول بلي نتا قاري، نتا عندك واحد المستوى ثقافي ونتا مؤدب ونتا عندك اون ايدوكاسيون. مي بصح parfois il y avait des faussaires، il y avait هادوك الكذابين، هادوك لي بروفيتور فانتازيين اللي كانوا يعاملوا العمامة ويلعبوها دي سافون. Et malheureusement, le problème c'est que ce sont des ignorants. Je considère ça comme des ignorants. Comme je l'ai dit dernièrement, d'ailleurs, الشيء اللي وقع هذا l'événement ولا هذا des insultes proférées ولا للناس ولا دروك لسانها نحل ولا تسب في الرموز لي سامبول تاع ليطا تاعنا، لي سامبول تاع ليستوار تاعنا. Et comme par hasard انا le 30 mai كنت هضرت على الامير عبد القادر وهضرت على الناس اللي تسب فيه تاني، برينسيبالمون الناس اللي ما قراش التاريخ. قلت لكم بلي كاينين ديفيرون، انسان اللي يقرا التاريخ واللي يدرس التاريخ سي با لا ميم شوز. تقرا التاريخ تقد تقراه بصح ما تفهموش، مالكش ماشي تستوعب الدروس، مالكش ماشي تستوعب كل المعلومات اللي راه مالك ماشي تستخلصها من التاريخ اللي تقراه. دونك هنا كاين ديفيرونس. كما واحد الانسان كما مثلا القران الكريم كان يقرا القران غير يقراه وما يفهمش واش راه يقرا. هذا علاش عندنا التفاسير اللي تاع العلماء تاعنا اللي يفسروا لنا ويشرحوا لنا ويعطيو لنا معلومات على الايات القرانيه وعلى تفسير القران الكريم. دونك هذا الانسان اللي مشى يهضر على الامير عبد القادر انا سما با ايتوني وخصوتها لكم الناس اللي شافت الفيديو تاعي تكون بدي، على خاطر اليوم فتحنا الباب لهاد الناس تتجرأ على التاريخ نتاعنا، فتحنا الباب للناس اللي تهدر تقطع تمنشر في شهداء، تقطع في مشاهدين، يقطع في الناس اللي خدمت اون دور دو كونتكست. انسان الا ما عندكش حد الامكانيات ولا ما عندكش الحق باش تكلم، انت تو ني با ان يونيفرسيتير، ما عندكش ماشي جامعي، ما عندكش لا ليبرتي d'expression là de dialogue, mais tu sais ce que c'est le logos, mais tu sais ce que c'est la confrontation scientifique ou la confrontation pédagogique ou la historique, mais tu sais le débat mais tu fahmouش. نتينا يجيبوك في لا تيلي وتهدر وتمنشر وتقطع، لا هذا عيب كبير. surtout c'est que ça touche 45 millions d'Algériens. Ça touche pas les Algériens, ça touche le monde entier. علاش؟ parce que l'Amir Abdelkader est une شخصية, c'est une personnalité connue à l'échelle mondiale. Les États-Unis عندهم une ville qui porte son nom، سوريا عندهم الأحفاد نتاعو، تركي كلش partout. donc انت ما عندكش الحق ولا سو بريتكست انت ولد شهيد، يا زعما عندك انت ولد شهيد وي، mais ça te donne pas le droit باش تقطع pour juger. بأي حق إنسان يجوج. دونك لو فات لي زعما لا فامي ولا هاد لا سيتوياسيون كبرت ولا القضية كبرت باسكو سي اون افير سي تري غراف.
وكنت هضرتها بليزيور ريبريز دون دي فيديو. كنت قلت لكم فيت تري اتونسيون افيك اليوم افيك لي تيلي اللي راهم يحوسوا غير على لو على le nombre de vues, le nombre de partages, le nombre de likes, dislikes. هذا هو الشيء. صدق حنا اليوم حنا بالعاني نجيبوا واحد المواضيع نجيبوها في لا تيلي وكنت قلتها لكم باش نشتوا بين الناس، ما حناش نلموا بين الناس. غيزون دو بلوس يقول لك الامير عبد القادر باع فرنسا باع الجزائر اكسيتيرا اكسيتيرا. مي انت تعرف قريت الامير عبد القادر، تكون الامير عبد القادر باش تهضر عليه، شاركت معاه، جاهدت معاه، عندك اسكو تو ان يونيفرسيتير، اسكو عندك كاش ديبلوم تهضر فيه؟ نو، ما عندكش الحق. tu n'as pas. C'est que moi اليوم هاد les réseaux sociaux فتحوا malheureusement ولا heureusement parce que toujours est-il il y a le comment قال لك des fois on peut voir le verre à moitié plein ou à moitié vide. C'est que des fois le revers de la médaille c'est que des fois نحاول نعملوا حاجه من عندها تاني الايجابيات والسلبيات، وهذا هو السلبيات تاع الانترنت، هذه السلبيات تاع مواقع التواصل الاجتماعي. اللي الناس غير تهضر غير تعاود، ولينا كما لي بيروكي ببغاء غير نعاودو صاي. علاش؟ وداير سا كونفيرم باسكو غير اون بارطاج. ولينا حتى نعجزو نكتبو كلمه، ولينا حتى نعجزو نكتبو لحال الانسان عيدك مبروك ولا صحه رمضانك، ولينا نعجزو، ولينا حنا غير نصيبو هذوك دي ميساج كما قال لك مواجدين غير نعملو نبارطاجيو ناتاشيو 20 30 100 امي نحطوها ونزيفتوها وخلاص، ولينا نعجزو. دونك غير الريزو سوسيال ردونا خاملين باش نفتشو، خاملين باش نبحثوا، خاملين باش نمشيو نحوسوا على الموقع، نحوسوا على المصدر، نحوسوا على المرجع. ça veut dire que c'est un échec باسكو راه يردك فنيان، راه يردك ما تخدمش، راه يردك ما تبحثش. دونك غير انت ما بحثش ما عندكش الحق باش تانيك توصل معلومه اللي انت ما راكش محقق منها، اللي انت ما عندكش اون كما قال لك tu n'as pas saisi l'authenticité تاعها باش تمدها لواحد اخر. لا هذا عيب، وهذا حتى ربي ما يحبوش. يقول لك الانسان خاص تكون عنده، تكون كي تهضر كي توصلها لحاجه تكون توصلها كما بمصادر موثوقه، تكون سور منها ما تمشيش غير تهضر هكذا. نو، ممنوع دينيا شرعيا، وثاني حتى في بين الناس في العلاقات الاجتماعيه ما تبقاش تهضر هاد الصوالح زعما غير تبالونس هكذا الهضره وخلاص. نو هاد الشيء راه خطير جدا، والانسان غير لازم وصلوا باش حطوه ولا ماشيين يديبوزيو فيه بلان يرفعوا قضيه، لازم يرفعوا قضيه عليه باسكو هذه قضيه تاع امه. امير عبد القادر appartient à tout le monde, appartient aux Algériens évidemment, mais il appartient aussi à d'autres peuples, d'autres pays, parce que comment قال لك لو كان l'impact تاعو est universel. ماشي حاجه سهله باش تهضر على شخصيه هكذا، ممنوع. حنا فتحنا الابواب وخلينا ثابت، الناس ولات تعمل تجيب هكذا كل هب ودب ويهضر، اللي يجيبوه يسب الرسول صلى الله عليه وسلم، اللي يجيبوه يسب في مصالح الحاج، اللي يجيبوه يسب في كذا. وهذه تاني لا فوت تاع المؤرخون، ولا فوت تاع لي زونيفرسيتير، ولا فوت تاع الناس اللي راها كما نقولوا اللي يكون عندها والسياسيون اللي تانيك ما يدافعوش على الشخصيات تاعهم، اللي يسمعوا الناس تهضر وتسب وهذه يسمعوا وما يتحركوش حتى يوصل هذا الانسان يقول لك باللي ديسوندات الامير عبد القادر مزوجين بالامير عبد القادر ماسوني، وهذه ولات الناس تقطع في الامير عبد القادر باسكو شافت الصوره، باسكو لافي هذوك les médailles qu'il avait reçues en récompense et en reconnaissance de ce qu'il a fait par rapport au conflit بين les chrétiens et les druzes في سوريا وفي جهة لبنان etc. Vous imaginez باش قال لك je pense البشير إبراهيمي الشيخ الغزالي قال لهم كي حنا المسلمين كنقطعوا في الشخصيات تاعنا. قال لك الغرب يخرجوا المزبلات يردوهم شخصيه، يمشي يفتشوا على ناس من مزبله التاريخ يردوهم شخصيات عالميه ويردوهم شخصيات في بلادهم. حنا نعملوا لو كونترير، حنا
الشخصيات اللي بارزه عندنا نردوها كشغل مزبله ونحطوها في التاريخ ونجيو. هذه هي المشكل الكبير. وهذا لازم الانسان يتحرك، ولازم ما نخليوش هذا الشيء، على خاطر هذه راه ظاهره خطيره جدا، لانها الكونسيرن دي جينيراسيون. سي اون جينيراسيون اللي راها ما جات. زيماجيني ولادك يسمعوا هذه الهضره، ولادك يسمعوا الامير عبد القادر مؤسس الدوله 15 ولا 17 عام من الحرب. زيماجيني هو يقاوم السمح، كما قال لك عرضوا عليها، فرنسا عرضت عليها الملك وعرضت عليه المال وكل شيء، وسمح فيها وسمح في العائله نتاعو، وقاعد يجري ويقاوم 17 عام. 17 عام. حنا اليوم مثلا تقبل حجان تقول له تمشى غير روح طلع عليه، غير روح منا الوهره نجيب لي حاجه ولا يعجز. انا 17 عام في الحروب، الامراض، المجاعه، الخطر والمسؤوليه اكسترا باش الانسان اليوم يجي انسان كما نقولوا در، هذا لعب الدر يجي ويعاير ويسب. لا، هذا لا، غير شيء غير مقبول. ولازم الدوله تتحرك، ولازم تضرب كما قال لك بقبضه من حديد باش ما يعاودوش هاد الناس اللي بيانتو عاودوا يوليو يسبوا في العالم تاع الجزائر. بيانتو عاود يسب لك. عندك حريه التعبير، بس يا اخي حريه التعبير على دي ليميت. كما لا ديرنيير فوا ايمانويل ماكرون اللي حل واحد صفعو، عطالو صفعه. لي بوليتيسيان كامل هضروا، قال لك يتضرب لو بريزيدون سي لو سامبول دو ليتا، سي لو سامبول دو لا فرانس. كيفاش الانسان يجي يضربوا عليه وحكموا عليه جو بونس بعام حبس افيك 4 موا فيرم. دونك لازم هكذا، لازم الجزائر تتحرك، ولازم تاخذ عقوبات صارمه على هاد الناس، باسكو هاد الشيء كما نقول لك هذا راه يبدا هكذا ويكبر، باسكو الناس ما عندهاش لي ليميت، الناس ما عندهاش الحدود. الناس تحاول سورتو يفون تو بور بروفوكي سي دو لا بروفوكاسيون. كوم باغ هازار الامير عبد القادر l'anniversaire de la mort تاعو الله يرحمه c'était le mois de 26 mai, le 26 ou le 23 mai. يعاود ميم با ان موا ابخي يولي يعاير لك عرف هو ريبو منين كذا. لا، عيب. وهذا الشيء ما نقبلوش، وحتى واحد ما يقبلو. الانسان اللي يحب بلادو، الانسان اللي كما قال بلادو سي مفخره، وبلادو اللي عندها بلاصه مقدسه في قلبه، ما يقبلش هذا الشيء. on peut pas accepter. باسكو لو كان الانسان يعايرك غير انت يعايرني انا ولا يعاير اي انسان واحد اخر اللي حنا ما حناش شخصيات تاريخيه، نعايرو غير جارك يعايرك ولا يسبك ولا هذه، راك تمشي تدفع عليها، تحط عليها تو ديبوز بلان وراك تشكي به. كيفاش حنا لو سامبول دو ليتا الامير عبد القادر اللي في دراهمك رمز السياده الوطنيه، الدراهم نتاعنا سيبو الامير عبد القادر. باش يجي الانسان يقول لك باع هكذا ولا تعرفنا وهذه، ويجيب لك كالكو دوكيومون منا يجيب لك دي دوكيومون فرونسي اون بلوس، يجيب لك دي دوكيومون تاع العدو نتاعو، عاود يجيب لك ان طابلو كي issu d'une imagination romanesque تاع ان بانتر يقول لك شوف سي غراف. لا، عيب وحشومه. ولازم الانسان لازم يتحمل المسؤوليه نتاعو، لازم يتحمل. باك عميروش الله يرحمه كان مجاهد وشهيد، بصح ما يعطيكش الحق. mais c'est pas ça te donne pas le droit pour insulter, ou là ça te donne pas le droit pour critiquer, ou là pour dégrader, ou là pour faire du mal à d'autres personnes. الجزائر فيها 45 مليون، فيها 45 جزائر ساكن، و45 مليون وكامل عندهم الشهداء، وكامل عندهم مجاهدين في الفامي تاعهم كامل. قضيه تاع الجزائر وفرنسا والحرب الاستقلال والشهداء ça touchait tout le monde. il n'y a pas quelqu'un plus haut que d'autres، ولا ما كاش واحد عنده شهيد والاخر الشهيد نتاعو الى بلوس دو فالور كو لوتر. نو سي كامل كيف 45 مليون جزائري، وكامل عندهم قصص، وكامل فقدوا شهيد، فقدوا عضو من الاعضاء تاع العائله نتاعهم، وكامل اللي طرقت عليه بومبا ولا قتلوا له اكسترا. دونك ما يعطيكش الحق. سي با باسكو با كان عميروش ولا هذه الله يرحمه اكسترا، مي توجور ايتيل فو ريسبكتي لي زوتر. اسمح لي فو ريسبكتي لي زوتر. كما تاني ولات هذا تاني الانحطاط الفكري والانحطاط
التربوي، على خاطر ولينا نسمعوا اون سي بيرمي خلى الناس الدوله خلات هاد لي ميديا هادو لي ميديا بريفي يجيبوا نيمبورط كي يسبوا حتى في لي زونترينور دو فوتبول، يسبوا في لي جوار، يسبوا سي غراف لازم الدوله تتحرك بور régulariser tout ça et surtout pour fixer des limites. Fixer des limites. Attention, l'État هذا استهزاء بالدولة تاعنا الجزائرية. الأعداء نتاعنا في البلادات اللي اوتور دو نو ولا ايار يستغلوا غير هاد لي بغاش هادو باش يعملوا عاود هما يقعدوا يفون سيركولي دو لا فوس انفورماسيون. يقول لك هذه كوما باغ اكزومبل الجزائر اللي مازال مثلا المغرب مازال يقول لك على التلمسان المغربيه وهذه، ويخليو هاد الامور. الجزائر مخليه هاد الامور، هاد الكلمات هذه. نو، لازم الجزائر تتحرك بور ديفوندر sa souveraineté, ses frontières, sa religion, ses symboles historiques. لازم تتحرك. ولا علينا. دونك نبداو ان شاء الله يهدينا، والله ان شاء الله يهدي هذا السيد. والله كما قال لك دي فوا انسان كان رفع عنه القلم، انسان اللي الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك يرفع القلم على انسان اللي مريض، ولا انسان اللي احمق حتى يعقل، ولا الجاهل حتى اللي يتعلم اكسترا ولا عليه. دونك نهضر لكم على لاكادير، الجامعة تاع لاكادير. نهضر لكم على هذيك مدينة الأكادير parce que c'est une ville. Aujourd'hui elle fait partie de Tlemcen, mais c'est le noyau principal, là c'est le noyau qui a donné naissance à Tlemcen, ou là c'est le premier noyau de Tlemcen. L'Agadir m'a à peu près au nord-est de Tlemcen actuel. C'est une ville qui était où on a trouvé des pierres romaines, Hajar Romania, Fiha. On a trouvé aussi, il y avait c'est une ville riche. Aujourd'hui, c'est une ville morte, parce que ماتت هاد المدينة. كي تلمسان أسسوها المرابطون، دونك هاد المدينة ولات تخوى بسياسة حتى اللي ولا كي تغرت أسسوها المرابطون، وكانت بالتغرت ولا قادير كانوا في تلمسان. عاد كي الموحدون يقول لك المؤرخ كي جمعوا بين المدينتين، مدينة لاكادير ولات تخوى وهجروها، والناس ولات تسكن برينسيبالمون في تغررت، وجاو ماشيين عاود كي جات القضيه تاع المنصوره وبناء المنصوره. اون توكا هذه هي ابوبري ليستوار تاعها. لاكادير elle était habitée comme la dernière fois on l'a vu, il y avait quelques juifs تانيك اليهود كانوا فيها، مي سورتو قبائل زناتة اللي كانت ساكنه فيها، مغراوه كانوا ساكنين فيها. هاد القبائل ما كانتش غير قبائل بانوا يفرنوا، هاد القبائل ما كانتش غير هكذاك قاعده في هذيك المدينه ولا مدينه اكادير، لا هي هاد القبائل كانت عندها كما نقولوا كانت تسير حياتها. هاد القبائل كانت عندهم مناهج، ماشي غير هكذا نشوفوهم ستي دي نوماد قابلين ان تيريتوار قاعدين فيه، نو il y avait كما نقولوا كانت منظمه قبائليه، وكانوا يسيروا في مدينه الاكادير، وكانت الناس زعما كما نقولوا منظمين، ماشي غير هكذا همج وراهم قاعدين، لا كانت عندهم قوانين، وكان عندهم تقدر تقول ستي دوله، اون بو دير ستي دوله، اون بو لو دير sans avoir peur. هما اكادير ولا اجادير يقول لك سي لو روشي ابروت هذاك. وما جا ستادير كنتشوفوا هكذا اكادير هذيك المدينه هذيك الجهه هذيك تاع من جهه في اكادير اليوم داير هذا الحي مازال يلا توجور كونسيرفي هذا لو نو. تشوفوا سي ديريكت هذا ما جا كيحروا شي هكذا. وثانيك هي هذه اكادير لا ايتي سيتي par elle a été citée souvent par des historiens, que ce soit les chroniqueurs ou les voyageurs ou les رحالة كانوا يهضروا على أكادير يقول لك أجادير. Donc هو soit le rocher abrupt ولا يقول لك abrupt c'est-à-dire ماجي في العلاوة، ما يجيش مسار هذا ماجي في العلاوة، ولا يقول لك مثلا بوسيبل يقول لك سو ريفيرونس ثاني الحال كانوا يستعملوا بكري هذوك القبائل مازال كانوا يستعملوا هكذاك كما نقول ماشي كهوف كما هادو سي دي ماغازان دو ستوكاج يخبيو فيهم العوله. وداير في المغرب عندهم واحد المدينه اسمها اكادير اون ريفيرونس هاد لي ماغازان دو ستوكاج غارسينهم في الجبال ويخبيو فيهم كي اون ديري دي غروت، يخبيو فيهم العوله، يخبيو فيهم ثاني لا مارشونديز نتاعهم هذيك. دونك مي probablement c'est dû à la terminologie ou là le sens c'est l'Agadir تاع تلمسان هي le rocher abrupt ou là le plateau abrupt, c'est-à-dire qu'il y a فيه une pente هكاك شو كي العقبه.
داير تما كاين واحد الباب كيسمى باب العقبة وكنهضر لكم عليه. دونك كانت كاينه قبائل بني يفرن، قبائل زناتة لا ماجوريتي اللي كانت تحب الجهه هذيك الجهه تاع تلمسان والجهه تاع لوغاني. وبدات يقول لك الاسلام كيدخل، هو دخل تقريبا 685 686 هاي دابو المهاجر دينار. واكادير كبر الشان تاعها مع قدوم الادارسه وادريس الاكبر. إدريس الأكبر هو يقول لك هو من عائلة شريفة تابع الرسول صلى الله عليه وسلم يدامهم عن طريق الحسن والحسين. هما وقعت لهم حل معركة بيناتهم وبين العباسيون في المشرق، هذه كيسمى معركة الفخ. إدريس الأكبر هرب وجا من جهة تلمسان وعاد مشى لفاس من جهة ويليلي. دونك هو كي جا لتلمسان بايعاتو القبائل كشو رداتو إمام عليها كشو قبلت به. دونك المبايعة كيبايعوك معناتها باللي راهم قبلوا بك إمام، سورتو سا بروف باللي هذيك القبائل كان عندها كما نقولوا قوائم، كانت عندها قوائم من تاعها، ما كانتش هكذا غير عايشه كما نقول لك همجيه عايشه. نو صدق بلي كانت عندها قوائم، كان فيها مشاوره، كان فيها قوائم سياسيه اجتماعيه باش بايعوا الامام ادريس الاكبر. ودخل عن طريق الصلح وعن طريق المبايعه لمدينه اكادير. الوغ لي ريفيرونس بور سيتي سا يقول لك نعطيكم لا ريفيرونس تاعها، يهضر لك على إدريس الأكبر. هذا تسيبوه في كتاب روض القرطاس في أخبار ملوك المغرب والتاريخ مدينة فاس، الخبر عن بيعة الإمام إدريس الحسني، الصفحة 7 لابن زرع. دونك تسيبو في الصفحة آخر 7 يقول لك نذكرها لكم. فلم يزل الإمام إدريس يجاهدهم ويستنزلهم حتى أدخلوا في الإسلام طوعا ودرعا، وفتح بلادهم ومعاقلهم، وأباد من أبى الإسلام منهم بالقتل والسباع، دمر بلادهم وهدم معاقلهم من الحصون etc. ويقول لك ثم رجع إلى مدينة ويليلي فدخلها في النصف من جمادى الآخرة من سنة 73 المذكورة، فأقام بها بقية جمادى المذكورة والنصف من رجب التالي حتى استراح جيشه، ثم خرج من نصف رجب المذكور برسم غزو مدينة تلمسان ومن بها من قبائل مغروى وبنو يفرن، فوصل مدينة تلمسان ونزل بخارجها، فدعا أميرها محمد بن الخزر بن صولات المغراوي فطلب منه الأمان فأمنه إدريس وبايعه محمد بن الخزر وجميع من معه بتلمسان من قبائل زناتة. فدخل إدريس مدينة تلمسان صلحا فمن أهاليها فأمن أهاليها وبنى مسجدها وأتقنه وصنع فيها منبرا وكتب عليه بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ما أمر به الإمام إدريس بن عبد الله بن الحسن بن الحسين رضي الله عنهم، وذلك في شهر صفر سنة 74 و100. دونك هنا راه يعطيك هذا المؤرخ بن زرع راه يذكر لك كيفاش تلمسان ولا كيفاش أكادير دخلت في مبايعات ولا تحت قبضة الإدريسيون بالمبايعة وفتحت صلحا. وكي دخل قال لك بنى مسجدها وعمل منبر فيها، المنبر هذاك المنبر لو ترون اللي يصلي فوقه اللي يخطب فوق الامام، وكتب فيه هذا ما امر، وكتب فيه بلي هو عمل وهذا ما امر به الامام ادريس بن عبد الله بن الحسن بن الحسين رضي الله عنه. عندنا اون دات، هاد لا دات elle correspond à peu près à 789-790. certains يقولوا juin 790. Donc c'est pour cette raison que là on célèbre l'anniversaire de sa fondation. Alors là il y a quelques remarques qu'il faut rappeler. Premièrement, l'islam دخل تلمسان parce que certains يقولوا que c'est la première mosquée تاع تلمسان. أنا je ne pense pas que c'est la première mosquée تاع تلمسان. علاش؟ parce que l'islam دخل تلمسان en 686.
وهذا المسجد الأندلسي نبنى en 789 ستادير حنا تقريبا 105 سنين، قرن و5 سنين. الناس بكري كما بايعات القبائل، معناتها القبائل كانت على الإسلام، كانت تابعة للدولة الأموية. هذاك الوقت عاود ولات الدولة ان توكا تقريبا كانت تابعة للدولة الخلافة الأموية، عاود ولات الخلافة العباسية، عاود دخل الخوارج ولا لا بصح ما دخل، كانت تابعة للإسلام. دونك فين كانوا يصليو بين 685 ولا 686 حتى ل 790 فين كانوا يصليو؟ بروبابلمون كانوا كاينين جوامع موان كو سيتي جامع تل أكادير. وكلمة بنى هي أنه إلى غيديفي لا موسكي، ولا راه عاود أسس المسجد. حنا كي نهضرو كلمة بنى إنسان راه يبني، أنا لامبرسيون بلي كانت عنده أرض خاوية وجاي يبني فيها حاجة، مي سو ني با فغي في العربية، لا سو ني با فغي، ماشي غير هذا. الإنسان راه يبني، قادر راه في دارو هدم حل الحيط وراه يسقد حل الشومبرة راه يبني فيها، بصح دارو هي. دونك هنا التفسير تاع كلمة بنى راه عنده كما نقولوا معاني كثيرة. قادر الإمام إدريس الأكبر بنى جامع من الصفر وبناه، قادر غير داك الجامع عاود تسقدو وبناه. دونك هنا سي لا بروميير غومارك. لوط غومارك évidemment على الإسلام، بلي فين كانوا يصليو. دونك المسجد تاع أكادير il n'est pas considéré comme la première mosquée تاع تلمسان، peut-être l'une des premières mosquées تاع تلمسان، باسكو بني سنوس حتى هما يقولك بلي الجامع تاع بني سنوس حتى هو من بين المساجد الأولى في تاع تلمسان. دونك هادي تاني كيفو لو رابلي. الوغ لوطخ شوز سي كو يهضرلك على المنبر، يقولك وبنى مسجدها وأتقنه. أتقنه صافي خدمو خدمة شابة مليحة، سقدو إلا أومبيلي سقدو. صافي علاش نهضرو على لومبيليسمون؟ نهضرو على لومبيليسمون ولا الإتقان كي يكون عندنا مثلا أو وجه التشابه، ولا عندنا كما نقولو وجه مقارنة. انت تبني دار، انسان يبني دار وهذا الدار متقنه، معناتها بلي هذا الانسان كي نشوفوا هذيك الدار كي نقارنوها بها صافي بلي هذه راها شابه ومليحه الاتقان. ولا حال الانسان تقول له خدم لي، ها انا نعطيك مثلا هذه حداد، تقول هذه باب، وهذا خدم، وعاد تشوف حداد واحد اخر تقول له خدم لي باب، هو كيخدم باب تقول له هذا الباب هذه متقنه، خدمه شابه ومليحه زعما حاجه متينه اكسترا. دونك صافي دير بلي بيتيتر il y avait comment on dit, une comparaison. L'auteur il utilise l'itqan par comparaison à d'autres mosquées, ou là par comparaison à ce qu'il a été fait avant faire le masjid. Il faut rappeler que هو ماشي مسجد، en réalité هو جامع، هو الجامع العتيق. علاش الجامع العتيق؟ المسجد تقام فيه 5 صلوات، والجامع سي اوتر شوز. الجامع يقام فيه 5 صلوات، العيدين، ويزيدها الاعتكاف، لأن الاعتكاف ما يقام إلا في الجامع وما يقامش في المساجد. دونك سا سي اوسي كالعتيق على خاطر القديم ايتو فو لو رابلي. دان بوين دو فيو architectural cette mosquée représente une exception parce que je pense que جهة مليانة ولا جهة الشرق ils ont à peu près حتى هما une mosquée où des pierres romaines ont été utilisées pour la construction ou pour la solidification ou l'embellissement. Jama Tel Agadir, bien qu'il n'existe plus parce que la ville c'est une ville morte d'époque, بصح الميناري مازال باقي. هذاك الميناري شكون اللي بناه يغمرسن بنو زيان، ميناري ولا صومعة على النمط المغاربي معروفة النمط الزياني. بصح الشيء اللي يلفت الانتباه هو أنه هذاك الجامع استعملت فيه أحجار رومانية. وكان تشوفوا لاباز الناس اللي تمشي هذيك لاكادير تشوفوا التحت تشوفوا بلي أحجار رومانية. وهذيك الأحجار الرومانية علاش يغمرسن يستعملها؟ هذا سي لان دي سكري تاع يغمرسن، ولا سي اون انيغم هيستوريك. علاش يغمرسن بن زيان وعلاش البناؤون تاع يغمرسن بن زيان يستعملوا الأحجار الرومانية باش يبنيو هذيك المساجد بهذيك الميناء؟ فيها عدة tafasir ou là plusieurs explications. La première c'est que ils ont utilisé avec les pierres parce qu'elles sont solides, peut-être. Ils ont utilisé des pierres romaines parce que tout simplement بالك ما كانوش يفهموا اللغة الرومانية، donc يستعملوها وخلاص. وهذا الشيء فيه كما نقولوا انتقاد. علاش؟ على خاطر بكري غير تستعمل انت احجار رومانية وما تعرفش المعنى نتاعها.
ما تقدش تستعملها في بناءات دينيه اسلاميه. ها هو هذيك لي زانسكريبتور، هذيك الكتابات تسب الله ولا تسب الرسول صلى الله عليه وسلم ولا دوك ما تستعملهاش. وعلاش يغمرسان بن مزيان كيستعمل هذيك الاحجار الرومانيه؟ هذيك الاحجار الرومانيه كشغل ما غطاهاش، ما عملهاش كشغل راها باينه، حنا نشوفوها كي نكونوا برا نشوفوا هذيك الاحجار الرومانيه ونشوفوا الكتابات. علاش يغمرسان بن مزيان ما استعملش الاحجار الرومانيه؟ علاش ما قلبهمش باش يخبي هذيك الكتابات؟ علاش؟ اسكو هو كان يحب يبين باللي التلمسه ولا هو الدوله نتاعو هي دوله التسامح الديني possible؟ ولا اسكو فولي مونطري تعاقب الامم، une dynastie romaine chrétienne puis une dynastie musulmane اللي جات فوقها بلاك aussi. دونك هذا الشيء الفو تاني لو سوليني، باسكو هاد الاحجار الرومانيه ما كانش لم تستعمل غير في الميناء ولا الصومعه ولا المناره تاع الجامع تاع لاكادير، مي استعملت تاني في الباب، بحال المدخل الرئيسي في لاكادير تماك اللي كيسمو باب العقبه، لا بورت دو لا مونتي، لا بورت دو لا مونتي، باسكو ياك لاكادير سي ان روشي ابروت. يقول لك باللي هذيك باب لاكادير ولا باب العقبه كان فيها احجار رومانيه، وعندنا الصور اللي تبينها بيان كو هذا الباب اكوز دان غليسمون تيران طاحت واندثرت وما بقاش ابارتير دو 1872. دونك هنا on se retrouve face à une mosquée اللي كانت تانيك كما نقولوا كانت ماشي غير جامع، مي كانت فونكسيونيل ولا كانت تستعمل، والناس كانت تزورها والناس كانت تصلي فيها، الناس كانت تصلي في هذاك الجامع حتى القرن 15. كيفاش نعرفوا باللي هذاك الجامع كان حتى في القرن 15 كانوا يستعملوه وكانت الناس تصلي فيه الجمعه؟ لو كان تمشيو لكتاب البستان ترفدوا الكتاب ولا ترفدوا الحياه اللي يذكرها ابن مريم على حياه العالم علي ابن يحيى السلاكوسني. هو يهضر لك بلي كان يأمم فيها، وكان هو يمشي للجامع تاع لاكادير جوسكو اللي مات 1564. هو العالم يموت 1564. يقول لك باللي الجامع على الاقل اون سي باللي الجمعه كانت تقام في هذاك الجامع حتى ال 15 سيكل. يهضر على الحياه نتاعو، قلنا بلي كان يمشي للجامع تاع لاكادير. معناتها حتى من بعد معناتها القضيه تاع هذاك الجامع اللي ولا كما هجروه ولاكادير اللي هجروها تقريبا مع اون فادي ا بوبري كي بدات الصراعات وبدات الدوله الزيانيه ولا تتخلخل اللي حتى تقريبا فوالا 15 اون فادي 16 سيكل ودخول الدوله العثمانيه في الجزائر. وقعت الصراعات، دونك اوتوماتيكمون انسان كي وقعوا هاد الصراعات ويهاجروا حل البلاد ولا يهاجروا حل المدينه ولا حل الدار تولي طيح، باسكو لازم الانسان يكون ساكن في الدار باش تقبض راسها باش يدوه. داير اون لو فوا لي بليزيور ميزون ديبوك، هذيك المدينه تاع تلمسان ديار مهجورين وقعدوا يطيحوا. دونك il semblerait qu'à partir du 16e siècle هذيك المدينه تاع لاكادير اي كومبري الجامع نتاعها هجروه وبدا يتهدم وبدا يتكسر بدا يطيح. عوامل طبيعيه، عوامل انسانيه، صراعات بروبابلمون. دايوغ العروج لوي يقول لك استعمل الباب تاع العقبه، هذيك الباب تاع العقبه اللي ماشي بعيده على الجامع ومفاصليه ماشي بعيده، استعملها باش خرج منها، خارج هربان من الاسبان اللي كانوا يتبعوا فيه، حبوا يقتلوه باش مشى من ناحيه الغرب من ناحيه المغرب. دونك واش نصيبو تاني في لاكادير؟ دونك الجامع نتاعها il y a des ruines، صبنا des ruines. il est difficile de positionner ولا il est difficile de situer المحراب نتاعو. مي اليوم بكري فرنسا كما كي دخلت وقت الاستعمار كي دخل، يقول لك بلي الفرنسي كي جاو داخلين دخلوا وجاو فايتين على الجامع الكبير، على الجامع تاع لاكادير. دونك اليوم كش تدير الجامع الصومعه راها من جهه، عاود كاين الطريق اللي فرنسا عملتها كانت تفوت لي شار وكتفوت لارمي نتاعها، عاود نصيبوا الجامع سيتادير اون بارتي تاع الجامع الناس راها تفوت فوق، ولا اون بارتي تاع لي غوين تاع الجامع الواطا راهم يفوتوا فوقها اليوم على خاطر كاينه طريق. il y a eu des recherches, il y a eu plusieurs fouilles qui ont été réalisées تما. parmi ce qu'on a trouvé
دو شوز. لا بروميير صبنا حمام، كان الحمام تاع أكادير راه معروف تما، سي ان اونسيان حمام. سارتان يقول لك حمام الغولة اون ريبونس ولا اون ريفيرونس لحال اون ليجوند. هذا الحمام هو يشبه بزاف الحمايم تاع الأندلس. صبنا تاني تماك في هذيك الأكادير، صبنا بعد شغل هذوك لي الفم تاع البير بكري. الفم تاع البير كنا نصيبو كما نقولوا البير كي كانوا يخدموا بكري يعملوا له بحال الفم يجي طالع ويجي تقبه صغيره ويجي مزوق بزاف. صبناهم هذوك، صبنا حلق دور. هاد الفم تاع البير صادات اوما لا بيريود تاع الدوله الفاطميه. صبنا تانيك حلق دور تاع بكري وقت الدوله الفاطميه. وسورتو صبنا au début des années 2000, début du 20e siècle, Alfred Bell صاب. il a fait des fouilles حتى هو archéologique تماك. صبنا حساقيات سالمه. صاب surtout une usine de poterie et de céramique. Et ça c'est exceptionnel. Ça prouve بلي هذيك السيراميك كانوا يخدموا لا سيراميك الشابه تاع بكري ولا بوتري كانوا يخدموا. يصاوبوا حتى دي طور هذوك لي سكون دي ستامب هذوك لي اون يوتيليز بور فير دي موديل عليهم ايتو. صبناهم صابهم وراهم اكسبوزي اليوم في لي ميوزي تاع تلمسان. اي سا سي اكسبسيونيل. علاش؟ باسكو سي لا سول بروف كون بلي بكري ما كناش نجيبوا الصوالح من الاندلس، مي بصح كانوا عندنا السافوار فير، كان عندنا في تلمسان لو سافوار فير تاع التلمسانيين. كانوا يعرفوا يخدموا، كانوا يعرفوا ينقشوا، كانوا يعرفوا يكتبوا. on n'a pas besoin des mérinides ولا on n'avait pas besoin تاع الدوله ولا تاع لي زوماياد ولا لي زوندالو باش يجيو يعلمونا حنا التلمسانيين كيفاش نزوقوا، كيفاش نخدموا السيراميك والزليج. دونك فوالا هذه سي اوسي اون ريبونس ولا بور فو دوني اون ايدي على الجامعه تاع أكادير. الجامعه تاع أكادير هو اللي تماك قال لك دابخي الشيخ التناسي في كتاب نظم الدرر والعقاد في بيان شرف بنو زياد اللي جاي كي بناه يغمر راسن. الحاشيه تاعو قالت له علاش ما تكتبش اسمك فيه كما نقولوا باش تذكر المؤسس. قال لهم ما اسنت ربي راه عارف. وهذه القضيه ذكرها الشيخ التناسي في الكتاب تاعو اللي ذكرته لكم. دونك فوي بيان بلي تلمسان est une ville riche, une ville كما قلت لكم ا بليزيور ريبريز كي ندخلوا ولا نمشيو لهذاك الجامع ونشوفوا الصومعه نتاعو ونشوفوا لي روين. سي با ما نقدوش نشوفوا غير الحجر، نو سي هذوك الحجر يحكيو لنا حكايات ويحكيو لنا صراعات ويحكيو لنا التاريخ تاع بلادنا المشرف. الفو سافوا بلي التاريخ نتاعنا سي تاريخ مشرف بزاف. الناس ما عندهاش هذا كان البلدان اللي ما عندهاش هذه القيمه، ما عندهاش هذا الموروث، ما عندهاش هذا الحكايات اللي باش يعطيوهم لولادهم ويوريو القيمه تاع بلادهم اللي كانت كما نقولوا au carrefour des civilisations, au carrefour des conflits, au carrefour des innovations et au carrefour de l'humanité. Ça, il faut le rappeler, il faut toujours dire ça à vos enfants et le dire à nos enfants parce que c'est important. Donc, le Jama تاع أكادير هو qui date au moins du 8e siècle. 8e siècle. Il est encore debout. Je vous suggère, je vous encourage d'aller le visiter parce que c'est une merveille. C'est une merveille. On trouve le minaret qui date du 13e siècle, Hawa qui date du 9e siècle, du 8e siècle. Donc vous voyez bien que des قرون وقرون تفصلهم، mais بصح ربي كما يقول لك إن للبيت رب يحميه مازال دبو يذكرنا باللي التاريخ نتاعنا تاريخ عظيم وكبير ولازم نحافظوا عليه وما نقطعوش في الناس وما نهضروش فيهم. دونك في الشخصيات التاريخيه نقول لكم ان شاء الله بارك الله فيكم، الله يحفظكم. لا سيمين بروشين ان شاء الله نكملوا افيك ان اوتر سوجي. في الامان وشكرا. سلام.